هذه هي آخر المستجدات المعروفة حتى الآن بخصوص الشكوى التي رفعها الأمير مولاي هشام ضد الناشط الإعلامي محمد رضا الطوجني في المغرب. أول جلسة بعد متابعتي للسيد رضا الطوجني إثر التصريحات الذي أدلها بشأني والتي سمعتهم كلكم سمعتها، ويقول أو بعد هذه التصريحات نشرت عبر قناة اليوتيوب وعممت للجميع بتاريخ أظن 12 سبتمبر من الشهر الماضي. شنو غادي نقول لكم آخر؟ غادي نقول لكم فقط بأن هذه ليست محاكمة ضد الرأي. السيد الطوجني أدلى بتصريحات تجاهية يفيد أو يقول من خلالها بأنني أريد زعزعة النظام الملكي، وأريد أن ألحق الضرر بالدولة، وأريد أن أخرب عمل جلالة الملك حفظه الله. وإن كانت هذه الأمور تصب في خانة القذف والتشهير إلا أنني قررت أن أتجاهلها لأنها فاقدة للمصداقية، وسبق لي في الماضي أن وصفتها بالخزعبلات. إضافة إلى كل هذا استعمل تجاهي أو معي لغة غير لائقة، غير مؤدبة، ولا تحترم أدنى معايير اللباقة والأدب. وهنا لا أقول الاحترام ولا أقول التقدير والاحترام نخصه لأناس لديهم مكانة في المجتمع نتيجة إنجازاتهم في شتى المجالات، وهذا طبعا ليس شأني. أنا أتحدث عن اللباقة وعن الأدب الأساسي. لكني كوني لست وصي على طريقة تفاعل السيد رضا الطوجني مع المجتمع، فإنني قررت هنا أيضا أن أكتفي بالمقولة الشهيرة: إذا لم تستحي فاعمل ما تشاء. إذن أيضا أريد أن أقول أن هذه المقاضاة تندرج في نطاق قانون الصحافة، في حين أن كان في إمكانياتنا أن نلجأ إلى الجنحي، إلا أن السيد الجمعي وأنا وهبنا حياتنا للدفاع عن حقوق الإنسان، وبالتالي بالنسبة لنا حرية الرأي وحرية الصحافة هي شيء مقدس. أقول مقدس اجتماعيا وليس نصيا، وأضيف ذلك حتى لا يزج بنا أنا والأستاذ الجامعي في متاهات أخرى نظرا للعمل الحقوقي وللملفات التي يديرها السيد النقيب الجامعي. انطلاقا من هنا طالبنا ونحن نطالب بتعويض، وإن كان هذا التعويض يعبر عنه بهذه الطريقة لأنه يتماشى مع القاموس القضائي، إلا أنني أعتبره هو أكثر رادع منه تعويض، رادع ليحمي أفراد المجتمع من التهجم المجان ومن التظلم ومن مس الشرف الغير مبرر. هنا هذا المبلغ، الله يخليك غير شوية المسافة عافاك، هذا المبلغ سوف يوجه لتعليم أخلاقيات المهنة. إذن ما هو لب أو ما هو جوهر هذه المقاضاة؟ الجوهر يتعلق بجملة واحدة أتت في الشق الثاني من المداخلة للسيد الطوجني، يقول من خلالها وبالعبارة أن لما قرر مولاي هشام أن يستقر في أمريكا ذهب إلى البنك وأمر البنك بتحويل لمئات الملايين الدولار خارج المغرب،
ومن يعرف اللغة العربية يعرف أن اللفظ مئات الملايين الدولار ينطبق على مبلغ لا يقل عن 300 مليون دولار. فاليوم المشتكى به وهو السيد الطوجني مطالب بأن يقدم هذه الأدلة. وأريد هنا أن أدخل أو أغامر في المجال القانوني مع إذن السيد الجامعي وتحت سلطته. قانون الصحفي في المغرب كبقية الدول واضح، لا يجوز للشخص أن يقدم اتهامات إلى شخص آخر بدون ما تكون في حوزته أدلة قاطعة فيما يزعمه. يعني بتعبير آخر، لا يجوز لإنسان أن يغامر أو يقدم مثل هذه الاتهامات بدون أن تكون بين أيديه هذه الحجج، مما يدفعنا للقول أن السيد الطوجني غير معقول بل غير مسؤول، لأن هذه التصريحات ديالو جات بتاريخ 12 سبتمبر، يعني يومين أو يوم بعد الحوار في الكونفيدونسيال الذي يطعن فيه هو. إذن هذا التزامن يعني تلقائيا وضمنيا أنه لم تكن بين أيديه وفي حوزته هذه الوثائق أو هذه الدلائل. أظن أن هذا شيء بديهي، حتى هو في إمكانياته أن يفهمها، هذا استنتاج بديهي. طيب، من جهة أخرى نحن سنلزم وبإصرار التزام السيد الطوجني ودفاعه بالبقاء في إطار الشكوى والشكاية، أي أننا سنلزمه أن لا يخرج من هذا النطاق، يعني جسم الشكاية. طبعا من هنا ليه يقول المشتكى به أنه لديه مصادر وله اطلاعات أخرى، من حقه طبعا، من حقه أن يدلي بتصريحات أخرى، هذا شأنه وهذا حقه، بل نشجع على ذلك، ولكن خارج هذا الإطار. وختم الأمير تصريحاته بالتأكيد على أن الدعوى مرفوعة في إطار قانون الصحافة والنشر وليس القانون الجنائي، في إشارة واضحة إلى تمسكه باحترام الحريات الأساسية، مع رفضه القاطع لأي خطاب يحمل التشهير أو الإهانة، معتبرا أن حرية التعبير لا يمكن أن تكون غطاء للإساءة أو المس بالشرف. وفي الأخير، إذا أعجبك المحتوى لا تنسى التفاعل والاشتراك معنا ودعم المحتوى الهادف لتصدي للمحتوى التافه. جزاك الله خيرا.